السلام عليكم. المهم اخوتي، اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الفيديو غير معتاد، ماشي ديال الطبخ، ماشي ديال التجميل، ماشي حتى حاجه. هذه حاله انسانيه، حاله مستعجله. الله يجازيكم بخير. اللي شاف هذا الفيديو بارطاجيه، الله يجازيكم بخير، بارطاجيو باش توصل كميه كثيره من الناس المحسنين ويشوفوا من حال هذا الولد. المهم انا نختصر لكم عند هاد واحد السيده ما فحالهاش، واحد السيده ما فحالهاش، عندها وليد عنده 16 عام وكان موصل تصاب شحال هادي ملي كان عنده شي 6 سنين هكاك ولا 7 سنين. تصاب قاس عينيه بالموس وضرب عينيه بالموس وسميتو منين دار العمليه. المهم دار العمليه بدا يشوف 3 سنين ورجع عاوتاني مشى له الشوف. منين سميتو دابا قالوا له خصك تحيد الشبكه تقاصطلو، وقال خصو تحيد سميتو خصو يحيد داك العين داك الشبكه مشات له، خصو يحيد العين قبل ما يتصاب له العين الاخرى، يعني خصو يحيدها ضروري. وحنا دابا متبعين المخزن، ها هو الطبيب ديال فاس، ها هو ديال فاس، حنا متبعينه هما راه دايرين المجهودات ديالهم، وعليكم عارفين الطبيب ديال المخزن شنو هو. الا كان ممكن الله يجازيكم بخير. المهم اللي كيعرف شي محسن، المهم هي بارطاجيو هذا الفيديو، الدور ديالكم نتوما بارطاجيوه بارطاجيوه. وانا نخليكم هي مو هو اللي تهضر تقول لكم، بغات زعما غير شي محسن اللي يساعدها في هذا الوليد. هضري اختي. شنو؟ انا ولدي 4 سنين هذه ضرب عينو بالموس ورجع ولدي كيشوف، ودابا هاد العام مشات له العين. منين ديتو الطبيب ديال فاس راه قالوا لي ضروري هاد الولد يحيد العين، الا ما حيدش هاد العين غاتقاس له العين الاخرى، ضروري حيد هاد العمليه. انا بغيتكم توقفوا ليه على ولدي، توقفوا معاه، الله يجازيكم بخير، توقفوا مع هذا الولد. انا راه اهلكني بالدوايات، اهلكني عين الناس اللي كيعاونوني. دابا الله يجازيكم بخير، الا عرفتوا شي محسنين يعاوني مع هذا الولد. الولد ضاع عليه، الولد راه ضاع عليه، راه ضروري حيد العين ويركب العين الاصطناعيه، ضروري. الله يجازيكم بخير. المهم هي كتقول يا راه دابا تلفات في الهضره، قلت لكم زعما اللي شي محسن هكا الله يجزيكم بخير، شي محسن يتكلف الا كان. المهم محسنين موجودين الحمد لله في البلاد، وكاين الخير في البلاد الحمد لله. يتكلف لها غير العمليه، المهم تكلف لها بولدها، راه تقهرات الدواء كيعطيوها الدواء كديرو، وعيات بالدواء. والله الا العظيم الا حبسات واحد القطعه من الدواء ما بقات باش تشريه. ودابا مشات رجعوه كيضرو كتعمر له بالدم. منين رجعوه قالوا خصو العمليه طلبوها له في الفلوس، ولكن ما لقاوش باش يديروها. طلبوا لهم 1.5 مليون وما لقاوش باش يديروها، ورجعوا عاوتاني للمخزن. وراكم عارفين المخزن كيدينا ويجيبنا، داير معانا يعني غير يجي يشوفوا واش غيديرها له ولا لا، ولا كان شي محسن ما كرهناش شي واحد يتكلف به. وهاد الناس راه ما فحالتهمش، بصح ما فحالتهمش. عندها 4 الوليدات وصراحه كتعاني معاه بزاف. راكم كتعرفين جربي الكبده، انسان واحد الوليد ديالو عيني تمشي له العين، ودابا الا ما عالش هذيك العين، الا ما حيدهاش غتمشي له العين الاخرى، تمشي له. عنده 16 عام، مراهق، يعني محتاج العوينات. الله يجازيكم بخير، شوفوا بعين الرحمه، وان الله لا يضيع اجر المحسنين. وراكم عارفين اللي كيدير. واخا نتوما الاخوات كاملين اللي سمعوا لي الاخوان يبارطاجيو هذا الفيديو، عافاكم بارطاجيو باش يوصل كميه كبيره، باش يجي شي محسن يتكلف به. والله يجزيكم بخير، وانا كنوصيكم الله يجزيكم بخير بارطاجيو.